طلع ايديك من جيبك وقول لنا شنو اسمك. لا، اسمي محمود. طيب محمود، ايش قد عمرك محمود؟ عمري 24 سنة. اليوم انت متأكد من نفسك؟ والله انا متاكد من نفسي. إلى حد ما. بحيث طبيت ومترهي وايديك بجيبك. طبعا. منو قال لك هيك تمشي؟ والله متعود، تدري. انت قاري كتاب اللامبالاة؟ انا عايز الكلام المسخ اللي بتقوله ده. ايوه، ده سؤال مهم، تقصد ايه بالكلام المسخ ده؟ فن لا. اللامبالاة. والله علاقتي بالقراءة مو كلش قوية. طيب. Fairy tale, my love is a fairy tale, is the one I will always tell. And it never has been told be. انت تعرف وين جاي؟ انت ياهو، انت ياهو، وانت شو تعرف؟ برنامج للمواهب خاص بالعراقيين. يعني انت دخولك مال واحد موهوب؟ شلون؟ أنا ما أعتبر نفسي شخص موهوب صراحة. لعد ليش جاي؟ ريالة ما تحترم نفسك. أنا اشتغلت على صوتي، بلشت بصفر صوت صراحة. كنت اتمنى تغير اسلوبك اولا حضورك وتطلع ايديك من جيبك. ما تحترم نفسك، عمال ايدي عليه. انت امام شاشة الMBC. يعني هو بيت الام يا اخي، ده بيت شبه الشريبه. وهاي شاشة الMBC. اللواقه بدت مالتهم بعد، اللواقه بعد، اللواقه مالتهم بدت، فد لواقه أوه. يجب ان يكون هناك دخول غير هذا الدخول.